بطاقة مين ومحفظة مين دي يا جميل؟ دي محفظة واحد صاحبي نسيها عندي هنا. مؤمن فين يا جميل؟ مؤمن؟ أنا شعرفني يا سيادة المقدم. بص يا جميل، أنا ممكن أوجه لك تهمة خطف الولد. أنت كده بتعقد الأمور. ده على أساس إنه بعرفش القانون؟ توجيه التهام يعني دليل. سيبك بقى من الكلام ده. أنا مش عايز أقصو عليك عشان عارف حالتك ومقدرها كويس، بس تدخلك ده بيأذي شغلي وبيأذيك أنت نفسك. شغلك؟ للأسف أنت اللي مقصر في شغلك يا سيادة المقدم وجاي تعاتبني. أنا مش عايز أقصو عليك يا جميل، أنا عارف حالتك كويس. الولد فين يا جميل؟ بنتي فين؟ لآخر مرة بقولك الولد فين؟ البيت قدامك اهو، فتشه. انا جاي افتش عقلك. انت ناوي على ايه؟ عايز العداله، عايز الحق، عايز حق كل طفل اتعذب او اهله ضيعوه من ايديهم واهملوا فيه. يا حبيبي احنا مش في مديريه الشؤون الاجتماعيه، انت مش عايش في المدينه الفاضله. قول لي الولد فين. وانا لاخر مره بقولها لك، اهتم بشغلك وشوف الأطفال فين. على فكرة بقى جميل، لو طلع ليك دور في خطف الولد أنا مش هرحمك. والأطفال لو ما رجعوش المجتمع كله مش هيرحمك يا سيادة المقدم. ماشي يا جميل، يلا. سيادة المقدم، ازيك يا صلاح بيه؟ أهلا وسهلا. يا ريت تعقل صاحبك عشان أنا خلاص فاضي. لا بعد كده هتتخذ إجراء ضده. حاضر. طبعا انت عارف يا جميل انا جاي ليه. وفر كلامك يا صلاح، انا معرفش الواد فين. لا عارف ومش محتاج تقولي، الولد في بيت ابوك. يبقى عادل هو اللي قالك. عادل ما قاليش حاجة يا جميل. بعد إذنك سيبني أخرج الولد. الولد ده مش هيخرج إلا لما هندي بنتي ترجع، يا إما هيخرج جثة. يا جميل يا جميل، كفاية مصايب بتحط على دماغك أكتر من كده. بعد إذنك سيبني أخرج الولد. أنت ليه مش عايز تصدق يا صلاح إن الولد قال لي الكلام ده؟ ليه متخيل إنه بريء وعبيط؟ صدقني الولد ده ذكي جدا وبيستهبل علينا كلنا وعارف مكانها فين. يا سيدي طالما متأكد قوي كده سيب الشرطة يا أخي هي اللي تحقق. شرطة مين؟ ها؟ شرطة مين؟ قصدك الضابط الفاشل اللي اسمه ياسين؟ يعني أفهم من كده إن أنت مصمم على كلامك. طب ممكن تهدى شوية وتجيب المفتاح سيبنا خلص الولد؟ مفيش مفتاح قلت لك. آخر كلام عندك؟ طيب أنا هروح أكسر الباب وأخرج الولد وكفاية مصايب قلت لك بتتحط فوق دماغك. بعد إذنك سلام. استنى عندك يا صلاح، استنى عندك. الولد ده مش هيخرج الا لما بنتي ترجع، ولو فيها رقبتي انا بقول لك اهو. انت بترفع عليها السلاح يا جميل؟ وقتلك لو لازم الامر. دي بنتي يا صلاح، بنتي. مفتاح مفتاح